السلام عليكم اخوتي، نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير وتكونوا في احوال جيدة ان شاء الله. اليوم واحد خبر جديد. الفيسبوك اغلبية تاع الناس راه كيوقع لهم دروك واحد المشكل ديال انه ما كيطلع لهمش التصاور. كما راكم كتشوفوا التصاور ما كيطلعوش. المهم كاين مشكل عندهم هما ماشي عندكم نتوما، يعني بلا ما تحاولوا انكم تعاودوا تطفيو وتشعلوا فيسبوك ولا تطفيو وتشعلوا ويفي ولا تميزاجوري ال navigateur. ميزاجوري مش ميزاجوريش، ولكن ماشي مشكل داكشي، المشكل راه عندهم هما. بالنسبة لشنو كنا كنقولو، المهم راه المشكل كان في فيسبوك. راه كتشوف بزاف ديال الناس راهم كيهضروا على هاد المشكل هذا، وانما راه كان عندهم هما، راه ريقلو دروك، راه كيبانو كلشي، يعني كيبانو تصاور يبانو كلشي. حتى الاخر، المهم حتى les vidéos، المهم اي حاجه كانت مكتبانش راه ولات غادي تبان دروك normal. حتى راه ريقلو المشكل كان عندهم هما، ماشي يعني بلا ما تبقى تطفي الشعل كدا ريقل من هادي اكتيفي التصاور ما تاكتيفيش كدا، حاجة من دوك الصوالح ما خدامين، يعني راه مشكل من عندهم هما وصافي. المهم المشكل راه تحل، يعني بلا ما تديرو شي حاجة ولا تصدقو دايرين شي حاجة أخرى عاوتاني.